اكو نوع من الاباء والامهات تشوفهم دائما يشتكون من اولادهم وبناتهم، ما راضين عليهم، وين ما يقعدون يحجون عليهم. تجي تباوع لاولادهم وبناتهم وتشوفهم كلهم مكملين دراسة ويشتغلون ومعتمدين على نفسهم وامورهم طيبة وما مسببين لاي مشاكل ويا الناس. تسأله يابا ليش انت تحكي عليهم؟ ليش ما راضي عليهم؟ يطلع بسبب انهم مختلفين وياه بالرأي بموضوع بسيط، لهذا السبب ما راضي عليهم. بالمقابل تشوف اكو بعض الناس يعني اولادهم وبناتهم مو زينين والناس تعرفهم هم شنو، بس مع ذلك ما يحجون على اولادهم وبناتهم قدام الناس ولا ينطون بيهم. فهاي رسالة لبعض الآباء اللي من النوع الأول اللي ذكرته، بعض الآباء والأمهات، أنه قدروا النعمة اللي عندكم، لأنه أكو ناس عاشوا وماتوا يحلمون يصيرون عندهم أولاد وبنات مثل اللي عندكم واللي أنتم ما راضين عليهم. يلا خالة، سوي الإعجاب ومتابعة ودز الفيديو للمتعافي.